اهلا وسهلا بكم البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، صحتكم مزيانه، احوالكم، اموركم، وليداتكم، المهم عائلتكم كاملة تكون بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد غادي نشارك معكم colis ديال شي ان الجديد كما العاده. ال commande الثانية اللي كنت البنات قلت لكم راني déjà كومونديتها، ها هي وصلت، ولكن ما جابوها ليش للدار، صيفطوها لي ل bpost ومشيت جبتها من عندهم. ما عرفتش علاش ما خلاها ليش حدا الدار، واخا ما كنكونوش normalement خصهم يخليوها في الدار. ال colis الاولى كنت لقيتها في الدار، ولكن هذه ما خلاوهاش في الدار. منين سولتو قال لك يمكن شي étudiant خدام معاهم ما عارفش جا ردها la poste، ومشيت انا خديتها. هذاك هو الفيديو اللي شاركته معكم في الاول، كنت جايباها في الصباح لقيتها. ايوا يا البنات، هنا غادي نشارك معكم الجديد كما العاده، les commandes اللي وصلوني اليوم. هاد غادي نشارك معكم هاد الشوميز هادي. الصراحة اول مرة غادي نتجرأ على هاد اللون هذا. انا ماشي من المحبين ديال هاد اللون الموف، ولكن قلت علاش لا ما نجربو. الزوين هاد اللون بالنسبة لفصل الصيف، وديك التقطيعه ديالو كتجي زوينه. غادي نخلي لكم la photo ديالو هنايا باش غادي تشوفوها يعني ملبوسه. ما غاديش نقدر نلبسها ونشاركها معكم، غادي نخليها لكم ملبوسه. بالنسبة للثوب البنات، الثوب ديالو qualité زوينه، خفيفه، عندها واحد الجويبات هنا من جهة الصدر، وعندها الدورة هلاليه من التحت، عندها اللوراني شوية طويل على القدام. اليدين هما هادو كيبانو شوية عراض، ما ضيقينش، جاي الشكل ديالها. المهم انا خديت يمكن L، خديت L على حسب العبارة البنات. كما كنقول لكم دائما خصكم تحاولوا تشوفوا العبار اللي فيها. ولا خديت ال XL؟ يا ربي، ال XL، خديت ال XL حيت خديت العبار ديالي. ملي تبغيو تاكدوا من العبارات شوفوا حتى les commentaires اللي كيكونوا لتحت في اللبسه، راه كيقول لك واش العبار كتدي على حسب القياس ديالك ولا كبر ولا صغر. كاين les commentaires تما، يعني هذا دي العبار ديالك في هاد la chemise. هنا بالنسبة اللي بغات تاخذ شي حاجة لوليداتها ولا راجلها ولا لخوها ولا هاد الشورطات الصيفيين زوينين صراحه، بحال هكا بالنسبة للبنادم يدوز فيهم الصيف، زوينين وخفاف، فيهم هاد الجويبات بحال هكا. غادي نخلي لكم الثمن كلشي هنا، la photo ملبوس في المانكا، وغادي نخلي لكم الثمن. ها نتوما كيجيب دوك السيور هكا الفوق، وحتى هو خذوا هذا بالنسبة اللي كيلبس ال M ياخذ ال M، اللي كيلبس L ياخذ L، يعني العبار assez كما كتكونوا، يعني كما كتلبسوا يلبسوا الوليداتكم وداك الشيء، تاخذوا العبار عادي ديالهم نيشان، سمحوا لي، تاخذوا العبار عادي. هنا البنات واحد السروال خديته، الصراحة مبرد زوين حتى هو، غادي نخلي لكم la photo الثمن. ولكن المشكلة مع تمالي انا خديت L، هو من جهه الرجلين وداك الشيء جاني عبار. عنده هاد الديكور هذا من القدام كيجي طالع، هذا كيجي طالع الكرش، وكتجي واحد السلسلة في الجنيبه، غادي نوريها لكم. كتجي واحد السلسلة طالعه في الجنب بحال هكا باش كيجي طالع، كيجي بحال تقريبا شكل la gaine من الفوق، والجنب ديالو سنيسله. الثوب كما كتشوفوا كتلاحظوا معايا كيبان الثوب ديالو خفيف وعريض من التحت، هانتوما غادي تشوفوه معايا في la photo. والمشكلة انا خديت L، ما عرفتش كيوقع لي خديت L، normalement خصني ناخذ ال XL. الثوب ديالو خفيف البنات، خفيف خفيف بالنسبة للصيف واعر. وهذا بالنسبة لهذيك التقطيعه اللي فيه كتجي طالعه، كيجي زوين، كيجي زوين. انا خديته على حساب هذيك la chemise ال mauve، جا معاها زويون، غير هو كان عليا ناخذ نمره كبيره، يعني السلسلة طلعت غير النص، فهمتوا؟ هو كيجي طالع، كيجي زوين صراحه، والثوب ديالو حتى هو خفيف وزويون. هنا غادي نشارك معكم الشورت الثاني، حتى هو غادي نخليه لكم ملبوس في la photo والثمن ديالو. هذا يمكن 9.37 اورو هكاك، المهم 7 يا ربي 9 euros et quelques. غادي نخلي لكم كلشي مكتوب هنايا. هذا زايد فيه هاد الجويبات. هاد الجيب فيه واحد الرجل فيها جوج جيوب، ثلاثة جيوب، الجيب العادي اللي كيكون الفوق وهاد الجيب الوسطاني. الحاجة اللي عجبتني فيه ديك الصدفة باش كتسدي. الاول اللي وريتكم الزرق ما فيش الصدفة، هذا فيه الصدفات وفيه جوج جويبات. هاد الجنب الثاني فيه جويب واحد، فيه غير واحد، ها نتوما التحت منه ما عندوش، فيه جوج يعني الفوقاني والوسطاني، التحتاني كاع ما كانش. الجهة الاخرى فيها ثلاثة جيوب وخلاص اللور فيها جيب واحد. هانتوما زوين حتى هذا، زوين البنات، ماشي من دوك الضيقين ولا يعني عراض، ومزيان بالنسبة للصيف. الانسان اللي كيبغي يبدل وكيبغي عزيز عليه يبدل بزاف، عزيز عليه الحويجات وداك الشيء، ماشي مشكل الانسان يتقدى ويبدل فيهم. ماشي بالضرورة الانسان ياخذ la marque، ديك la marque راه غير سميت. انا déjà خديت وخديت وخديت، يعني ما كاين شي مرات كتاخدي الحاجة غالية وكتخرج لك والو. وكي جاتكم هادي والله البنات ما كومونديتها وما عرفتش واش صيفطوها لي غير هكاك، واش cadeau، واش زيادة الخير خيرين مرحبا. وتخيلوا جابوها لي في zéro XL وجات قدي، خطيرة البنات في اللبسه. كتجي دايرة من التحت، كتجي تحت الركبة وكتجي هكا نص كم وفيها الصدفات 3 ولا 4 صدفات هكا، خطيرة. هذه ما كومونديتهاش انا كاع، ما عرفتش كي وقع لهم صيفطوها لي، واش صيفطوها لي cadeau واش المهم جات مرحبا بيا، ما نقولوش لا، جاتنا اهلا وسهلا. والله الا واعرة وما اختاريتها هذه، لو كان شفت انا ما نختارهاش، ولكن هي جاتني عجبتني زويونه، لا التقطاع ديالها جاي زوين وطويلة، لا للسفر ولا للدار. المهم حتى اللي ما بغاش يلبسها هكا يلبسها بوحدها في الدار، زوينة والله الا واعرة، لا في اللوين ديالها ولا في كلشي. ايوا هادو هما المشتريات ديالي اللي شاركتهم معكم شيئين لحد الان. عندها الجويب، نسيت نقولها لكم، واحد الجهة عندها واحد الجويب. شي حوايج مازال ما وصلونيش، كومونديتهم مع هاد الحوايج هادو ومازال ما وصلونيش. المهم شاركت معكم هادشي اللي وصلني هاد النهار، نتمنى يعجبكم. وهنا كيسالي la vidéo ديالي، نتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم. كل جديد البنات غادي نشاركو معكم ان شاء الله، نشارك معكم فيديوهات واحدة اخرين، خرجات جديد ديال اكسيون كل شيء. نتمنى اللي ما مشتركش يشترك في القناة وخليوا لي les commentaires ديالكم شنو بغيتو تشوفوا في هذه القناة هذه. السلام عليكم.